السلام عليكم. راح نشوفو كيفاش نركبو bidet suspendu. هذيك هذا هو ال support تاعو، هذا هو ال support كيما راكم تشوفو فيه. هذا tuyau تاع l'évacuation، وهذو les appliques تاع الماء، وهذو راكم تشوفوا فيه راه بعاد. دوك هذه هنا يتفتح البولون هذا، نقربوا فيهم منا، نقربوا فيهم منا، وهذو les tiges اللي راح يتحط عليهم البيدي هذا. C'est bon. دوك نمشيو لل salle de bain نوريكم كيفاش رانا نركبو ال support، وكي تكمل الخدمة ان شاء الله، يكمل ال maçon الخدمة تاعو، نوريكم البيدي كيفاش يتفينا ان شاء الله. نوريك ال bidet. C'est bon. هذه la chambre وراني حاط القش تاعي تاع الخدمة. هاوليك ال support تاعنا كيفاش. هذا مبلاسيلو l'installation تاع الماء البارد والسخون، وهذه PVC تاعنا évacuation. هادو les appliques رازنا لهم rallonge تاع 2 سنتيم باش طيح مع ال faïence سوا سوا. C'est bon. هنا عندنا البيدي، وهنا لافابو. وهنا ال sèche-linge. وهذه تواليت. هنا هاوليك البيدي تاعنا بعد ما كمل ال maçon الخدمة تاعو. هنا لافابو وكمل ال faïence. هنا cuvette anglaise، وهنا cuvette turque. هاوليك الاتجاه اللي ركب هنا بارد وسخون. هنا كذلك الاتجاه. ومازال رانا مع les travaux، مازال ما كملتش الخدمة، مازال plafond، مازال تحت les raccordements تاع PVC. هذا هنا الحمام، دوش، الالتجاء، جابية. هنا رانا دايرين serpente أرضية ساخنة. هنا دار الصابون، هنا siphon مازال ما ركبهاش maçon هايليك. هنا l'emplacement تاع ال machine à laver، هاك électricité، الماء و l'évacuation. السلام عليكم.